والله ياثر، نقول لك باش نبدا نتفلسف معاك ونكذب عليك ونواسو مع الناس، ما c'est pas باش ياثر، اثر علينا. راه شغل مأتم، رانا راجعين او يوم الثاني تاع يعني بعد المباراه، يوم بعد المباراة كان شغل في جنازه راهو. لكن الحياة تستمر، ال footballeur لازم تكون عنده الارادة يقول غدوه، demain c'est un autre jour، غدا نهار واحد اخر. طوينا الصفحة تاع الكاس، ولو ما كناش خايبين يعني، ولو ان كانت صدمة احنا على الانصار ديالنا، راهو ما تربحوا ولا تخسروا، جايين 700 كيلومتر، بداو يمنوا بنا، بداو يمنوا بالفريق، بداو يرجعوا، بداو وجات هذه la cassure تعبتنا شويه، قستنا، لكن نخلفوها ان شاء الله، نخلفوها عن قريب نخلفوها. احنا نشكروهم، نشكروا les supporters تاعنا، خاصة الناس اللي جاوا حتى وخيبنا ظنهم ويسمحوا لنا، وان شاء الله نعوضوها في اقرب الوقت نعوضوها.